عسلامة ومرحبا بكم في هذه الفيديو تحليل ماتش بين تونس ومالي. كالعادة باش نبدأ بالديزانفورماسيون جينيرال، من بعد نتكلم على الكونستركسيون دو جو نتاع المنتخب التونسي، من بعد على البريسينغ، من بعد على الكرياسيون دي شانس الهدف اللي تمركى، ومن الآخر كالعادة دي جوار مونسيوني. تونس لعبت ضد مالي لو 15 جوان 2021. تونس لعبت بال 3-4-3. الجول كان معز حسن، عمر رقيق، مرياح الطالبي في الديفونس، معلول صخيري العيدوني وكشريدة في الميليو، والمجبري الجزيري وسليتي في الأتاك. مالي واجه تونس بال4-3-3. تونس ربحت الماتش 1-0 par un but de أنيس بن سليمان. نتكلموا على الكونستركسيون دو جو سورتو على خاطر تونس عندها برشا ما لعبتش في 3-4-3. Alors ça c'était intéressant de voir comment تونس لعبت. لهنا نراو لي ثلاثة ديفونسور. لهنا عيسى العيدوني، واحد من لي دو بيفو ديما رجع لتالي، اوما واحد منهم باش ينجم يصنع اللعب معاهم. في هذه السيتواسيون العيدوني عمل باس 1-2، من بعد خذا الكورة، فما اسباس تحلت لهنا. لهنا تيبيكمون سليتي اللي حاب يدخل ياخذ هذا الكورة ويقدم الكورة، وهذا سي ان سيستيم وين سورتو كشريدة ولا في الكوتي الاخر علي معلول ينجموا يقدموا برشا. Ils peuvent recevoir ou profiter de cet espace ici. ولهنا نراو السيتواسيون. alors كيما قلت العيدوني يدخل لهنا يلعب باس 1-2، رقيق يرجع له الكرة، هو شنو يعمل؟ يلعب كرة باهية لقدام. لهنا مجرب يدخل خذ الكرة 1-2 وكشريدة ينجم يقدم. السيتواسيون الجاية معناتها جيست حبيت نوري اللي تونس لعبت 3-4-3. لهنا ديما 3 ديفونسورات يلعبوا، ساعات عندهم اسباس كبيرة. لهنا معناتها بالنسبة لي أنا فما اسباس باهية، مش قراب برشا، مش في نفس اللينيا، معناتها لهنا واخدين بركدا. ولهنا الياس خيري لو بيفو اللي ديما يرجع يحب يلعب معهم. لهنا عندنا اون سيتواسيون وين انا نقول على حسب رايي لي 3 ديفونسور معناتها اللي في الوسط ديما يلزمو يكون التالي شويه، الاخرين لهنا دون سو كا عمر رقيق ينجم يقدم شويه لهنا بور بروفيسي دو سيت بلاس. وكاين كوره طويله، كاين تجي كوره صحيحه لهنا، مالي عندها مشكله باش يمشيو الكوتي دروا، وكيكا تنجم تربح دي اسباس بور جوي ان جو رابيد على الكوتي غوش. الوغ بالنسبه لي انا عمر رقيق يلزم يقف لهنا باش ياخذ كوره وباش ينجم يبروفيتي دو سيت اسباس. لهنا كيف بلوز او موان منتصر الطالبي حقه يقف اكثر شويه لهنا، يقدم شويه. شنو يصير كان يقدم شويه؟ ياخذ كوره، الجوار هذا يخرج، ولو يعني اسباس لهنا معناتها ينجم يلعب الكره لهنا. ديما فما سليتي، ديما فما جوارات اللي يدخلوا لهنا pour créer des espaces nouveaux ou pour attaquer la dernière ligne du Mali. لهنا عندنا une situation parfaite اللي ديما اللي تصير سوفون كي تلعب 3-4-3. alors لهنا 3 ديفونسورات، لهنا لي دو بيفو. alors واحد من لي ديفونسورات ياخذ الكره، شنو يصير؟ مالي يجي ils veulent attaquer وفما اسباس كبيره اللي معناتها تتحل في الكوتي دوات. alors لهنا دون سيت سيتواسيون كشريدة حقه هو يفيق ويدخل لهنا في هذه الاسباس، وعمر رقيق يلزم يرى اللي فما لهنا اسباس ويلعب كرة طويلة. في هذه السيتواسيون عمر رقيق رجع الكرة، اما ديما كان عندك هذه السيتواسيون من المستحسن تمشي لهنا طويل، ومن بعد عندك لهنا بلوز او برشا بلاصة باش لي زاتاكون ينجموا يدخلوا في السيمتر. alors الكرة هذه ما تلعبتش، عمر رقيق لعبها التالي على خاطر هو يظني ما فاقش بها السيتواسيون، ودوزيو واجدي كشريدة زاد ما قدمش في ظهر الديفونس بتاع مالي. ولهنا نراو لا سيتواسيون
المجبري يلعب الكرة لعمر رقيق، هو يقدم شوية كشريدة ما يكبتيش اللي ينجم يدخل هني في الاسباس، وعمر رقيق ما يلعبش الكرة يرجعها لتالي. لهنا وانا لا سيتواسيون الكرة مع لي 3 ديفونسور، الكرة تلعب لعمر رقيق، سليتي يدخل se bouge très bien entre les lignes، فما اسباس ياخذ الكرة يلعب الكرة على اليسار، الكرة ترجع لياسين مرياح، وفما اسباس كي سو كري كشريدة يفيق بالاسباس وياخذ كرة باهية من ياسين مرياح. وهذه هي السيتواسيون. الوغ عندنا المرياح يلي يلعب مع رقيق، سليتي يدخل في الاسباس، الوغ شنو يصير؟ المعلول يرجع بالكرة، مالي أكيد تقدم ويل سو ديبلاس شوية، ولهنا مرياح يرى اللي كشريدة يخرج ويلعب كرة طويلة باهية. Ça c'est typique aussi pour le 3-4-3 كيما قلت قبيلك. الوغ نشوفو توا كيفاش تونس لعبت البريسينغ. لهنا نراو سيتواسيون تونس لعبت بلوك عالي. الوغ شنو صار؟ مالي ما حبتش تجي اون بيرسيون، و ا بارتير دو لا ديما يلعبو كرة طويل كيما نراو لهنا باغ اكزومبل. ما فماش حل اخر، معناتها لهنا مسكر بلوز او موان الجول، هذا جوار مسكر، هذا جوار بلوز او موان مسكر، الوغ شنو يعملو؟ ينجمو يلعبو كاين كرة طويلة. والوغ كيما قلت ديجا ولا كيما وريت في السيكونس، الوغ ils ont profité de ça باش يلعبو كرة طويلة. نتكلمو توا على الكرياسيون دو شانس والبونتو اللي تونس ماركاتو. لهنا on a la situation que تونس elle contrôle le ballon في الميليو، كرة تجي الديفونسور الاخر سخيري يلقى الاسباس لهنا خاطر الديفونسور يقدم، الوغ سخيري يدخل في هذه الاسباس ياخذ الكرة ويعطيها في الوسط. وهذه هي لا سيتواسيون. الوغ عيدوني يلعب كرة للطالبي، سخيري ياخذ الكرة دخلها، اما شيء ما صار من الاخر. هنا هنا لا سيتواسيون اللي الكرة مرة أخرى كونترولي في الميليو متاع تونس، فما برشا بوجمون، سليتي يخرج، سخيري يدخل في الاسباس ياخذ الكرة يلعبها المجبري، وهو الكرة الشوطة متاعو تتبلوكا. وهذه هي لا سيتواسيون. كشري يلعب الكرة لسليتي، سخيري يدخل في الاسباس ويعطي الكرة المجبري. نجيو الهدف متاع المنتخب التونسي. لهنا فما كورنير، الكرة جات بالراس لهنا في الميليو متاع تونس، محمد راقر اللي خذا الكرة لهنا، رأى اللي أنيس بن سليمان بلوزون وحده في هذه الاسباس، قدم شوية وماركا بونتو. Alors نراو لهنا دراغرا إلى غماركي فيتمون اللي بن سليمان وحده ويشوط ويماركي. جينا لآخر فيديو. Les joueurs à mentionner parmi les joueurs à mentionner بالنسبة لي أنا سليتي اللي qui sait très bien se bouger entre les lignes، معناتها ديما تلقاه il est très vif، يخرج لهنا يجي لهنا بين جوارات، عنده برشا موفمون لهنا، وهو في الماتش هذي الكل متاع تونس في البريود هذي عمل مردود باهي. وبالنسبة لي أنا c'était un joueur clé pour nous. جوار الآخر اللي أنا عجبني زادا بيرسونيلمون هو حمزة رفيعة، ميم سي ما عندوش برشا دقائق يلعب فيهم، ديما يلقى حلول، ديما تكنيكمون يحب يعمل حاجة، ما يخافش يلوج لي دويل،
و سي ديفيسيل دو جوي كونتر لوي. ولهنا حبيت نوريكم دو سيكونس نتاع حمزة رفيعة اللي هو معناتها ديما يلقى حلول تكنيكمون، ما يخافش يدخل دون لي دويل، و كوم سا بور موا بالنسبة لي أنا سي ان اتو بور ليكيب ناسيونال، حتى كان ساعات ما يلقاش الحل الباهي. كيما لهنا يتحرك برشا في الكوتي غوش، يدخل يخرج، وكيما قلت ديما يحب يعمل حاجة وما يخافش ياخذ الكرة. وصلنا لاخر فيديو، نعيشكم ان شاء الله المرة الجاية.